والتفاصيل. النقاط الثلاث وليس سواها هو المطلب الوحيد للمنتخب التونسي في المواجهات المصيرية أمام رواندا يوم الجمعة بعد التعادل المخيب الذي خرج به نسور قرطاج في المباراة الأولى أمام أنغولا. بعد المقابلة قمنا باجتماع وحكينا على الأسباب والمسببات نتاع الهزيمة، وهما رياضيين معناتها يفهموا اللي كونه من المفروض عليهم ومن الواجب عليهم باش يزيدوا يؤدوا أداء أفضل. ثم بعض النقائص اللي لاحت في المقابلة اللي تعدت نحاولوا باش نتفاداوها المقابلة هذه، وإن شاء الله تكون الأمور أحسن. إصابة يوسف المساكني التي تعرض لها في اللقاء الأول شكلت صداعا للجهاز الفني للمنتخب التونسي بسبب أهمية اللاعب، ولكن البشرى السارة جاءت يوم الأربعاء عندما نجح اللاعب في أداء الميران بصورة عادية، وجاء التأكيد بشكل أوضح من طبيب المنتخب. هي كدمة اللي تحسنت بصفة هكا سريعة شوية، ما زالت شوية آلام، ما بيحاول الله يبدأ جاهز إن شاء الله. اللاعبون أيضا رفعوا شعار النصر فقط مع تأكيد نسيان المباراة الأولى والاستعداد للمنتخب الرواندي بروح جديدة. ما فماش حتى منتخب سهل، المنتخبات الكل معناتها ولاو برشا نتعلموا برشا كورة سيرتو الأفريق، ولاو حاضرين برشا، ديما نغزر المنافس اللي هو كيفنا ويمكن أكثر منا. بهذا الشكل غادر اللاعبون إلى الاستاد قبل المباراة الأولى، والآن بات من الواجب القول إن أراد المنتخب التونسي التأهل فلا بد من اكتساح رواندا وبعدد وافر من الأهداف لتفادي التشابك في حال تساوي النقاط بين أكثر من منتخبين. نجوم تونس نسوا التعادل المر في المباراة الأولى أمام أنغولا وأكملوا الإعداد لمواجهة رواندا في لقاء لا يقبل سوى الفوز. فراس طنون، الجزيرة الرياضية، بورت سودان.